السلام عليكم. بنتواصل الحديث مع حضراتكم، والنهارده بنشوف فراخ بيضة يعني عمرها 25 يوم. طبعا الفراخ دي متأخرة جدا في النمو، مفترض 25 يوم يعني تكون متوسط كيلو 350 كيلو 400، ولكن الفراخ دي زي ما انتم شايفين يعني مكانها صعب جدا، محطوطة في مكان مثلا 60 متر وربع في متر الا ربع. تقريبا، يعني ايه، مكان صغير. طبعا عددهم 16 غير الفرخه الكبيره ديت. وطبعا يا جماعه دايما بنقول اي الاعمار تتحط مع بعضيها، وبلاش نحط كذا عمر مع بعض، وبلاش نحط انواع مختلفه مع بعض. يعني لو فرخه بيضه كبيره زي دهيت ما نحطهاش مع الفراخ الصغيره. طيب لو في انواع تانية غير ساسو ما نحطهوش مع الابيض، يبقى كل نوع لوحده. الشيء التاني ان المكان هنا صغير ومش مفروش تحته حاجه، لذلك الفراخ اهي بتسهل اسهال بني بسبب طبعا في تحت بلاط. ده تحت بلاط، البلاط ده بيطلع رطوبه فبيعمل للفراخ اسهالات، واحنا عارفين ان الفراخ البيضه حساسه جدا. كمان الاكل بتاعهم يعني متخرط برسيم وتشيش ذره على علف. والعلف طبعا لابد انه يكون علف نامي. العلف الناهي يعني نخليه بعد ال30 يوم. شفتوا بقى يعني الناس اللي بفكر ان لا الطيور بتتذوق وبتعرف الحاجه الحلوه من الحاجه الوحشه. فيها هو اللي بتاع دهيت البلاستيكيه دهيت فيها ميه، وبرام لسه محطوط فيه حاله ميه نظيفه. سابوا البلاستيكيه وعمالين يشربوا في البرام اللي فيه الميه النظيفه. كل دهيت امور لابد ان احنا نصححها علشان الفراخ بتاعتنا تبقى كويسه. المكان يكون واسع، المتر المربع في الشتاء بنحط فيه من 9 ل10، في الصيف من 6 ل7. لابد من فرش الارضيه بالتبن او بالنشاره او بالرمل علشان تكون عازل بين الرطوبه وبين جسم الطائر. الاكل لابد، بصوا الاكل قد ايه متبحتر على الارض، طبعا دوت يعمل لهم مشاكل، والاكل دهوت يلوث بالسموم او باي ميكروب على الارض، فبالتالي الفراخ تاكله فيحصل لها مشاكل. الشيء الثاني ان ضلفه الشباك دهيت كانت مقفوله على الفراخ كدهوت، فاصبح المكان عامل زي الصندوق المغلق. الفراخ هتتنفس ازاي واحنا النهارده اي نعم في اواخر امشير، ولكن الجو النهارده مشمس وجميل. فلابد ان احنا نراعي مسألة التهوية ومسألة تغيير النفس عند الفراخ بتاعتنا علشان ما تصابش بالبرد، وعلشان نموها يبقى كويس وما يحصلش اي مشاكل ليها خالص. فطبعا احنا هنبدأ نفرش تحت الفراخ حاجة. العلف هنحطه في مكان كويس. بصوا نايمين في العلف ازاي. العلف طبعا يرطب ويبوظ ويحصل له مشاكل. الفرخه الكبيره ديت هنحاول نطلعها بره عنهم علشان ما ينفعش تكون معاهم. طبعا مناعتها اكبر وحجمها اكبر، فممكن الفراخ الصغيره دهيت تتاثر بالمكان. يا رب نكون افدنا حضراتكم، وان شاء الله نتواصل مع حضراتكم.